هذا المقص قديش عمره؟ 52. من 52 ولا عمره 52 سنة؟ من اثنين، لا احنا استلمناه ب 52، هو والذراع هذا. ما شاء الله. هذا ذراع ايش؟ بقينا نقيس بيها. اوه يا سلام. هذا مقياسنا. يا عمار يا عمار. والله لازم تحطهم هذول، بتعرف فترينة هيك. بقدرش. ليش؟ اشتغل عليهم. انت استوعبت اليوم؟